متحمس لكذا فيلم، متحمس الفيلم حوجن بيشوف الليلة وناقة. مندوب الليل ودي أقول إنه شفته ورهيب. يس، فأنا متحمس أشوف صراحة أكثر من أي شيء آخر الليلة. طيب إيش يعني لكم مهرجان البحر الأحمر؟ أكيد له مكانة خاصة غير عن المهرجانات الأخرى، وأنتم شاركتوا في مهرجانات أخرى. حكوني، أعطوني إيش مشاعركم الليلة بوجود مهرجان زي هذا، 30 فيلم سعودي تقريبا، منها القصير ومنها الطويل. أنا الصراحة اللي يعجبني في المهرجان أكثر شيء إنه نقطة التقاء ما بين السينما السعودية والسينما العالمية، والتمثيل السعودي السينمائي هذه السنة غزير وجميل. فهذا الفرق بين السنة الماضية والسنة اللي قبلها، عدد الأفلام السعودية هذه السنة أكبر، ففي representation، في تمثيل أكثر. طيب بعيدا عن مهرجان البحر الأحمر، إيش متوقعين نشوف منكم في العام القادم بما أنه إحنا دخلنا في ديسمبر؟ هل في أعمال نتحمس لها؟ تقدر تعطينا تيزر؟ لا، في 3 أعمال بس ما أقدر أتكلم أي شيء زي عشان قانونيا ما أقدر، بس في 3 أعمال جاية، كل واحد مختلف عن الثاني، وإن شاء الله إنه يكون أفضل من آخر راس براس الأفلام السابقة إن شاء الله. طيب ايش يعني هذا المهرجان لكم كاندستري او صناعه افلام في السعوديه؟ احنا شفنا كونفكس سعودي كونفكس، ملتقى الافلام، شفنا ملتقى النقد، والان في الريدسي تحركات كبيره من هيئه الافلام. ايش رايكم في الموضوع وكيف يمسكم؟ انا شخصيا يعني اشوف انه يمكن الشيء اللي يميز المهرجان مقارنه بالكونفكس وغيره، ان المهرجان هو احتفائنا بالانجازات اللي صارت. هي فرصة تجمعنا في وقت احنا يعني عادة ما نتجمع مع بعض بهذا الشكل الجميل. فهو زي زوارة تقريبا بيننا وبين بعض أكثر من شيء ثاني. الكونفكس والفعاليات اللي تقيمها وزارة الثقافة وهيئة الأفلام الأخرى تعنى يمكن بمراحل الأخرى من الصناعة. مين فنانكم المفضل أو ممثلكم المفضل اللي ودكم تقابلوه؟ من اللي جايين واللي يكرمونهم. اللي جايين واللي حيكرموهم. اللي يكرمون عبد الله السدحان الصراحة. يا أبو تركي يستحق نعم صراحة التكريم اللي صاير له، ويعني من طفولتنا نشوف شغله، فحتما ودنا نقابله يعني. طيب انترناشنالي مين ودكم تشوفوا غير ويل سميث اللي وراكم حاليا؟ ويل سميث بروبابلي اوكي سنس انه موجود يعني. سنس انه موجود. يا أنا عن نفسي جاي أقفل ديلات. الله عليك، هذا البزنس.